مصر تجتاز تفتيش IMO للسلامة البحرية. إيكاو يبدأ تفتيش على الطيران المدني. العمل الدولية تعقد قمة ريادة الأعمال بالبحر الأحمر. التجارة والصناعة، الرمال السوداء على رأس ورشة تنمية الصادرات. تراجع إيرادات قناة السويس بنسبة 7% خلال أكتوبر المنصرم. المغرب تصنع أول سيارة دفع رباعي كهربائية. فلاي إميريتس تطلق خدمة سكاي ويلز. MSC تعاود نشاطها من ميناء عدن. اتفاق أسباني سعودي لمشروع قطار الحرمين فائق السرعة. السودان أزمة مواصلات بعد ارتفاع أسعار الوقود. البرتغال تعليق العمل في ميناء فيرو لأجل غير مسمى. لوفتهانزا تلغي 900 رحلة بسبب إضراب فردي. البرازيل إضراب موظف الجمارك في ميناء سانتوس. الولايات المتحدة تسمح لإرباص ببيع طائرات لإيران. زعماء أبيك يتعهدون بإبقاء أسواقهم مفتوحة.